السلام عليكم خوت. اهلا. واحد البحر ديال القناه. اللهم بارك. تبارك الرحمن. تبارك الرحمن. اللهم بارك. تبارك الرحمن. اللهم بارك. تبارك الرحمن. خويا شحال كتقول هنايا؟ بحال الفوق. هذا كيقول 200 درهم في القناة. اللهم بارك. اللهم بارك. الله يحفظك. تبارك الرحمن. يقول فيهم 200 درهم. لا تكير يقول فيه 500 درهم، وهادو كيقولوا 400 درهم. كالوبسات. اللهم بارك. تبارك الرحمن. يا اخوان هادشي اللي عندنا في القريعه راه كنقدموه لكم، واليوم راه مع الجو زوين، واخا سبت الشتا والله حتى جو زوين، السما صافيه. تبارك الرحمن. اللهم بارك. ما كاين لا برد لا والو. تبارك الله الرحمن. الله يسخر. اللهم بارك. الاخوان السلام عليكم. واحد 3 دراري مولوعين. تبارك الرحمن. عندهم الولاعه ديال الحمام غنقدموها لكم، وغادي تشاهدوا معنا الدراري كل واحد اش كاسب وشحال عنده. خوت السلام عليكم. سميتك؟ ايمن. متشرفين. فين كتسكن؟ قيصرية سباتة. قيصرية سباتة. متشرفين بالناس ديال سباتة. بنتي لي شريتي هاد الحمامه، شحال عندك ديال الحمام في الدار؟ عندي 2 جويجات ديال المخلط. ديال المخلط. ذكر فيه البغويط والمخلط. عندي ذكر فيه البغويط والمخلط. جويجه. عندي 2 جويجات ديال المخلط. اييه. 4 الولاد ديال قراص. 4 الولاد ديال الفواياجور. اي قرارص. وهاد الذكر يلاه خديناه ديال المخلط. بشحال خدتي هاد الذكر؟ خدتيه ب 60 درهم. تبارك الرحمن. اللهم بارك. وانت؟ انا اش عندك من الفواياجور والسيفيا؟ الفواياجور والسيفيا. تبارك الرحمن. وهذاك خدتيها دابا؟ سيفيا. شحال 20 درهم. 20 درهم هاد السيفيا. سوق القريعه الأثمنة اللي كياخذوا بها الدراري غنقدموها لك. سميتك خويا؟ يونس. كتكون انت في سباتة. متشرفين. الله يكبر بكم. دابا هاد الدراري اللي قدمنا لكم هادو مولوعين ديال الحمام. اللهم بارك. انا واحد اخر تابع واحد الحمامه هو الشده جايبه ديالو يلاه خاذها. شحال باعوا لك اول ديال الحمامه؟ 10 درهم. 10 درهم. اش من نوع قالوا لك؟ الفواياجور. واه. شحال عندك ديال الحمام في الدار تقريبا؟ انا دابا هادي 6 الحمام. عندك 6 الحمامات. الانواع اللي عندك؟ عندي الفري. عندك الفري في الفواياجور. تبارك الرحمن. انت كتكون ولدي في سباتة. يعني تحيات للمواليع ديال سباتة، وهاد الدراري الصغار ومولوعين. تبارك الرحمن. عندهم الولاعه ديال الحمام. هذا ذكر. اللهم بارك. هانتوما الاخوان، هانتوما الدراري. تبارك الرحمن. عندهم الولاعه ديال الحمام. كيجيو للقريعه الرسوم تقادات السن ديالهم صغار، كيتقداو كيتموا طالعين بحالهم في الامان. يعني راه القريعه تبارك الرحمن اللي بغى يتقدى شي حاجه، دراري صغار دراري كبار. عمر لقيتوا شي مشكل هنا في القريعه؟ شي واحد خاد لكم ديالكم، شي واحد يعني البياع والشرايه كيبيعوا يشريو معكم بحال الكبار بحال الصغار؟ شي كلمه للمشاهدين؟ دير واحد ابوني، واحد لايك، ويضغط على الجرس ويدير شي كومونتير.
تحيه لكاع المولوع عندي سبات. الله يحفظك، تحيات للمغاربه كاملين وكاع العرب كاع اللي مولوع. تحيه لخويا ايمن ليمونه واسامه وسعيد طاعن واخويا عبد الله. تبارك الله عليكم، وديروا لايك ابوني وبارطاجي. الله يحفظكم، نشكركم. وهذه هي الولاعه، راه غنلوحكم الشباب في اليوتيوب وكاع تشوفوا راسكم في القناه. هاد الكيلوش هنا البلدي العادي هنا شحال كتقول في هذا العادي؟ 30 درهم. هذا العادي 150 يا اخوان. عندنا الفيروش العادي 30 درهم. مرحبا خويا سيمو، مرحبا. وهنا ثاني اش عندك خويا؟ هو العادي نفس الثمن. هانتوما الاخوان المحبين ديال الفيروز، ثمن مناسب 30 درهم 3 اورو. اللهم بارك، تبارك الرحمن. خوتي المشاهدين، هادشي اللي عندنا اليوم في القريعه ما كنوريو لكم، بقى اللي ما شافتهاش العين. تبارك الرحمن، اللهم بارك. نخدمنا عليكم شي حاجه راه ما شافتهاش عينينا. هكا تقول هنا خويا ليزانز 150 140. هاد ليزانز كيقول 150 140. تبارك الرحمن، اللهم بارك. اثمنه خيره. هاني ماشي مشكل، صافي ما عندناش مشكل. الاخوان اللي بغى شي حاجه من هادشي راه هادشي كيكون السبت والحد هنا في القريعه. البلاصه راه باينه. الله يسخر خويا. الاخوان السلام عليكم. احنا مكان ديال الحمام وغنسولوا الناس غيقولوا لينا اش من الحمام خويا هذا. مرحبا خويا بقناه احمد البلدي. الله يحفظك، الله يكبر بيك، الله يكبر بيك، الله يحفظك، الله يكبر بيك. هذا طوسي. هذا الطوسي هذا كيدير اخويا 200 درهم الكوب. هذا الكوبل كيدير 200 درهم. 200 درهم. وهذا الخنيسي. هذا الخنيسي هذا 500 درهم الكوب. لا 400 500 كل باب وكران. على حساب التفاوت فين وصلنا في التفاوت. هادو الجاكوبين. انا الجاكوبي. اليوم الجاكوبي. الجاكوبي هادو 700 درهم الكوب. هادو 700 درهم الكوب. تبارك الرحمن، اللهم بارك. بوتي المو هذه النشوه وهذا الذكر. البوتي المو هذا الذكر 500 درهم الكوب. هادو كوبل دايرين 500 درهم. تحت كاين هذا الشيء مخلط، كنقولوا ليه مخالط. المخالط. وهذا الساكس بي تحيه لخويا احمد البلدي. ديروا جيم ابوني بارطاجي، راه ما كيربح معكم والو. خلي الكومونتير زوين وجيم وبارطاجي. خويا سمي لينا القناه ديالك. دخل عندي المهدي تي في فلوق. المهدي تي في فلوق. الله يحفظك اخويا، انسان خير. هو قال لنا الاثمنه ديال هذا الحمام. مرحبا الله يوفقك. واش غادي نقول لكم الاخوان، الانسان راه التواضع راه باين. مرحبا، الله انت رويج يكبر اخويا بيك، احمد. الله يحفظك، الله يكبر بيك خويا، الله يحفظك خويا المهدي.